صباح الفل على كل متابعينا، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل اجنحه الدجاج الكنتاكي. طبعا انا نزلتها قبل كده على الصفحه، بس متابعينا الناس الجديده بقى اللي لسه متابعانا ما شافوش طريقه الاجنحه على مطبخ روكا وبس. فالنهارده بقى انا جبت الاجنحه، غسلتها الاول كويس جدا في ميه وليمون وخل، ميه وليمون وخل وشويه فلفل اسود صغيرين، وسبتهم حوالي ربع ساعه او 10 دقايق. وبعد كده بتصفيها وتحط لها بقى ايه التوابل بتاعتها. بتتبليها الاول قبل ما تعملي خلطه الدقيق بتاعتها والنشا. هي بتتعمل لها خلطه دقيق ونشا هوريها لك دلوقتي، بس اول حاجه بتعمليها بصوا اهي. بصوا الجناح ممكن تقسميه 2، ممكن تقسمي الجناح 2. استني اعدلك الكاميرا علشان تشوفي كويس. بصوا انا متبلاها في بعد ما غسلتها وصفتها، حطيت عليها ملح وكمون وفلفل اسود وشويه كزبره، بصل بودر، توم بودر، شويه كاري، شويه كركم، شويه بابريكا. من كل حاجه كده نص معلقه مش معلقه، علشان انا مش عاوزه املاها توابل قوي فيبقى طعمها توابل. عايزاكي تاكلي طعم الجناح، اللحمه الفراخ، مش تاكلي توابل. فانا بعد ما غسلتها وصفتها حطيت كل المكونات دهيت، بالاضافه عليهم نص ليمونه ومعلقه خل كبيره. ليه الخل يا روكا؟ الخل علشان خاطر ما تتحط في التتبيله وعليها معلقه خل ونسيبها ساعه ساعتين في التتبيله. احنا مش هنسلقها، احنا هنحطها في الزيت على طول نيه، فعشان تستوي معانا وما بيبقاش في قلبها دم من جوه بنحطها في التتبيله دي الاول ساعتين. فمعلقه الخل اللي انت هتحطيها، الخل هيسويها على طول، هيخليها تستوي منك على طول، مش هيبقى فيها دم من جوه، هتبقى مستويه ومقرمشه وجميله جدا، مقرمشه من بره ومستويه من جوه. فاحنا بعد ما نحط الملح والكمون والفلفل الاسود والكزبره وبصل بودر، توم بودر، شويه بابريكا، شويه كاري، شويه كركم، شويه ورق لورا مطحون، اللي عندك شويه بابريكا، اي حاجه عندك من التوابل بتاعه المشاوي. لما انت متعوده مثلا تشوي بتحطي كل ده كانك هتشوي بالظبط، تقومي حطاها وعليها نص ليمونه ومعلقه خل كبيره وتسيبيها ساعتين في التتبيله. وبعد كده هتطلعيها، وانا تعالى اوريكي بقى دلوقتي الخلطه بتاعه الدقيق بتاعتها. وهتاخدي من الخلطه هتحطيها في الخلطه على الزيت على طول. تعالي معايا وانا هوريكي ازاي. بصي انا عملت ايه، انا نخلت الدقيق بتاعي في النخاله. بنخل الدقيقه. هقولك ليه. انت هتعملي كيكه يا روكا؟ لا انا مش هعمل كيك ولا حاجه، بس عشان اما اجي احمرها في الزيت ما يبقاش فيها كلاكيع، يعني ما يبقاش فيها حصى او حاجه في الدقيق. فبنخله كويس جدا علشان اما احطها في الدقيق تطلع معايا نظيفه وما يبقاش فيه حاجه من الدقيق تنزل في الزيت على طول. بصوا انا قلت لكم مش هنحط توابل، بس انا عشان ما حطيتش على الاجنحه بابريكا نسيت احط، فحطيتها هنا في الدقيق. بصوا حطيت هفوه بابريكا وروزماري وشطه. بصوا بقى ايه، هنحط الميه شويه شويه، هننزل بالميه بتاعتنا ونقلب، هنقلب شويه شويه، يعني ركزي معايا، شويه شويه ونقلب. انا مش هخليها تخينه ولا هخليها سايله قوي، يعني هوريكي يعني انا عايزاها تبقى تمتزج معايا لحد فين، مش عايزاها ولا خفيفه قوي ولا عاوزاها تخينه قوي. بصي انا خليتها ازاي، ولا تخينه قوي ولا خفيفه قوي، انا عايزاها معايا كده اهو، عشان هوريكي دلوقتي بعد ما احطها في خلطه الدقيق لسه هحطها في دقيق وبقسماط. تعالى اوريكي ازاي. بصي هنا معايا دقيق وبقسماط مع بعض، هنخلطهم مع بعض كلهم، دقيق وبقسماط. بصي هنقلب البقسماط مع الدقيق كويس جدا. انا مش حاطه على البقسماط والدقيق توابل، لان انا حاطه في الخلطه بتاعه الاجنحه، حاطه بابريكا وروزماري وشطه، شويه شطه صغيرين، والاجنحه اساسا انا متبلاها كويس جدا، فمش هحتاج بقى احط على الدقيق والبقسماط توابل تاني. بصي بقى انا عملت ايه، انا حطيت نص معلقه نشا. لو انت عاوزاها مقرمشه حطي نص معلقه نشا، لو انت عايزاها طريه ما تحطيش نشا خالص، النشا بتخليها مقرمشه شويه. بصوا بقى هناخد ايه، هناخد من الخلطه بتاعه الاجنحه، لا بلاش دي، خدي التانية دي، خدي الجناح ده، ايوه ده، ونحطه في الخلطه، تغطسيها كده في قلب الخلطه انا قلت لك عباره عن دي ونص معلقه نشا وشويه بابريكا، شويه شطه، شويه روزماري، وبعد كده حطيتها بصي في الدقيق. اضغطي بقى عليها بقى في الدقيق كانها بصي عشان تبقى كنتاكي معاكي وتبقى ايه مقرمشه وسبايسي. اضغطي عليها كويس جدا، لازم بايديكي بقى، مش هينفع بقى ولا بشوكه ولا بسكينه ولا باي حاجه. اهي بس، وتنفضيها
وتحطيها في الصينيه اهي. بصوا بقى لما بتيجي تحطيها اما بتيجي تحطيها في الطبق بتصفي الميه، بيبقى في شويه ميه في الطبق بعد ما بتغسليها، ما تصفيهاش، حطي عليها التوابل علشان الميه مع التوابل تبقى ايه، تبقى منقوعه كده فيها وتشرب من التتبيله. احنا خدنا حته من هنا حطيناها هنا وحته تانية اهي، تبقى معاكي بقى ايه كنتاكي بقى. دي بقى بصي اجنحه الكنتاكي في البيت، اوريها لك بقى بعد ما تتحمر. بصوا بقى جبت زيت غزير سخنته قوي، حله بقى طاسه الموجود بيسد واسخنه قوي قوي. بصوا بقى نبدا بقى ايه، نحط الحتت بتاعتنا، بس بعد كده هنخلي النار وسط مش تبقى عاليه عليها عشان ما تتحرقش اهي. بصوا بقى انا حطيتها كلها ووطيت النار عليها ما خليتهاش عاليه عشان زي ما قلت لكم تتحرق وايه، تتحرق من بره وتبقى نيه من جوه، فالنار هتوطي النار عليها بس مش قوي، بس تهدي النار عليها. بصوا بقى انا عايزه اقول لكم اصلا انا حطيت الاكل ونسيت خالص اوريكم بعد ما استوت، كنا جعانين بصراحه. بصوا بقى مقرمشه ومستويه من جوه وطعمها تحفه. دي كده بصي اجنحه الكنتاكي في البيت. بصوا الحته الاولانيه كانت حته من الجناح برضو بس مش باينه، دي بصوا الجناح اهو. بصوا بقى من جوه مستوي ازاي ومقرمش ازاي، طعمها اقسم بالله جامد جدا. بس وخلاص بقى علشان خاطر عايزين ناكل، لان احنا اساسا من واحنا شامين ريحتها كده وهي بتتحمر واحنا جعانين اصلا.